حبيباتي، j'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا بخير وصحة سلامه، صحة فطوركم، صحة شريبتكم. ان شاء الله ما غلبكمش رمضان، ان شاء الله نتوما اللي غلبتوه. انا اليوم راه عرفتوها تاع راه غالبني شوية، mais bon، c'est pas grave. جيتكم بهاد la vidéo اللي دائما نديرها لكم بنات، كي نكمل des produits vraiment يعجبوني نوريهم لكم ونقول لكم منين تشريوهم. Des produits ما عجبونيش تاني نوريهم لكم، خاصة des produits كيكونوا غاليين، ما نحبكمش تخسروا دراهمكم فيهم. Donc vidéo راح تكون خفيفة ظريفه. لاول مرة تابعني نتمنى انك ديري subscribe، abonner واشتراك وفعلي زر الجرس باش كي ندير live تجيكم هذيك notification، وكنهبط تاني فيديو تجيكم notification. Les VIP و les caviars تاعي، نتمنى انكم تدعموني شوية، رانا قريب نوصلوا لنص مليون VIP و caviar. Partagez le maximum possible يا البنات. مازالت غير 100,000، 100,000، 100,000، 100,000 K، 100,000 متابع ونوصلوا نص مليون. Donc نتمنى انكم تدعموني، تبارطاجيو le maximum possible. نبداو البنات اللي هنايا في فرنسا. راح نصور لكم واحد le produit انا شفته، بما اني نحب ال ménage ونحب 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 وعلاه اكسيون يجيبوا فيها منتجات جدا رائعين، ولكن des fois يخيشوها كيما خيشوها في هذا ال produit. حاشاكم، normalement نحطوه في la chasse d'eau، هذيك la chasse d'eau، وكي تيري انت هكا la chasse d'eau يسيب ريحه مليحة. بصراحة ما كاين حتى ريحه فيه، à part انه يدير هكا la mousse، chasse واحده، زوج، ثلاثه، ربعة، خمسة، ça y est تفض القرعه. Non، هذا ما ننصحكمش به. نخليكم la photo تاعو لهنايا، من اكسيون شريتو. ولكن الحاجة الثانية لكن لقيتوها عند اكسيون شريوها وديروا منها stock. اسمعوني، شريوها وديروا منها stock، parce que كي رجعت انا دركا باه نشريه ما لقيتش منه. اذا لقيتو نتوما منه شريوه وخبيوه، تحتاجوه، هذا تحتاجوه. البنات، شفتوا les produits تاع déboucheur هنا في الكارفور، في لوكلير، غاليين وما ما يديروك والو. تحطيه، تزيدي تحطي فوق الماء سخون، ما يدير لك والو، ما يديبوشي حتى حاجه. ولكن هذا ماشي سائل، هذا جاي هكا كريات، des bulles هاك صغار، تحطيه هيا ولازم الماء يغلي، لازم تكوني حاطه الماء يغلي وتحطيه فوقو الماء يغلي. لازم تكون déjà منشفة لافابو تاعك ولا la baignoire من الماء، تحطيه هكا في هذيك الثقبه اللي حابتها تنيطواييها ولا، وتحطي هذاك الماء سخون، تخليه 2 دقائق، شوفي كلشي تنيطوايا. خليكم la photo تاعو لهنا. عبالكم حتى من التياوات، هذوك التياوات يتنيطواياو من الداخل. جربتو غير في اللافابو، من بعد جيت راح نحل تياوات تاع لافابو لقيتهم نيطواياهم، نيطوايا تياوات تاع لافابو. امنوها ولا ما تامنوهاش، ينحي كلش، ما كش محتاجه تحلي وتنحي داك الشعر، ينيطوايه، يدوبو كلشي يهود. هذا اشريوه من اكسيون. شوفوا، c'est une pépite، هذا c'est une pépite، voilà. نجيو ال déodorant Rexona، هادي maximum protection en crème. البنات، هادي top top top، هدرت لكم عليها وزيد نبقى نهضر لكم عليها. هادي راه ال Batal rose، شريتها راني نستخدم فيها دركا، تهبل تهبل تاع ال rose، تهبل تهبل. نجيب لهاد، خليكم la photo لهنا. اللي ما يحبوش ريحه العود ولا ما يحبوش العطورات القوية ما ننصحكمش به هاد ال gel douche، اللي هو فيه العود وفيه العنبر وفيه اللوز. تلقاوه في محلات اللي يبيعوا العود هنا في باريس، ولا اللي ساكنين في الخليج راكم تلقاوه partout، voilà، partout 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 كاين. ها هي هاد la marque، جل الاستحمام بالعود والعنبر، صراحة ريحته جدا قوية. اللي يحبوا العطورات القوية كيفي هذا رايحين تعشقوه، بالعود والعنبر واللوز، صراحة انا عجبني. تاني واحد la pépite en ce moment، شوفوا غيركم روحوا اجريوا الاكسيون، parce que انا استرجعت ولقيت منه في اكسيون، سلعت منه، ديت خمسة. هذا مقشر الجسم، shower scrub. البنات، ريحته déjà ريحته رائحة سكسيه. اللهم اني صائمه. هودي ديري like من السمومه، لدرك راني ريقي ناشف ونصور لك la vidéo. ادعميني، روحي ديري like، like رانا ما نخلصوش عليه. ديري like وبارطاجي la vidéo مع صحاباتك، surtout اللي ساكنين في فرنسا، باش يستفادوا من هاد les produits. اللي تباعوا في فرنسا، وكاين des produits تباعوا في l'Algérie تاني راهم جايينكم. هذا البنات ريحته سكسيه، مقشر للجسم، مقشر مش هذاك المقشر اللي يضر البشرة ولا مقشر رهيب. هذا شريوه شريوه وشريو منو بزاف. هذا la crème تاع le corps تاعو، يا يقول عليكم دايرين عطر فخم. la crème تاع le corps راه salle de bain، كي ديتني نوض نجيبها لكم، راه مصور فيها بعد هاد les fruits تلقاوها حاطينها قدام وجاية هاك مدوره. la crème تاع le corps تاعو ترطب على الكيف، وريحتها كانك حاطه عطر فخم وسكسي انثوي، الريحة انثويه، ريحه انوثه تهبل تهبل تهبل. كنت نقدر نوصل لكم الريحه، نوصل لكم ريحته. هذا tellement واو، رحت استرجعت شريت منه خمسة في عينين الشيطان. نجيو تاني مازلنا في اكسيون، خلي لكم la photo تاع هاد le masque البنات، top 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 top. En plus il est bien noté sur l'application de Yuka، بالكولاجين، يرطب البشرة ويعطي شوية تاع نضاره voilà، ولكن يرطب البشرة على الكيف. نجيو لهاد les vitamines اللي هما تاع la marque الفيتيل تاع دراري صغار. نحوس على la photo تاع يدي تاكل، يا ربي يدخلني دراهم. حوس لكم parce que راني قالعت لها l'étiquette. C'est des gummies الفيتيل، هكا des gummies voilà تاع دراري صغار، بنتي كملتها، c'est une cure تاع 2 mois هادي. شوفوا كاينه واحد الدراسة داروها، كنت هدرت لكم عليها وزيد نعاود لكم، ولازم يا ربي كما وصلتني انا الفكرة وكما الطبيبة تاعي تاع بنتي وصلت لي الفكره، لازم نوصلها لكم نتوما لوجه الله. داروا واحد الدراسه، قال لك كي الامهات يعطيو des vitamines D، c'est des compléments alimentaires للدراري صغار من الصغر كيما هكا، زعما كل 6 شهور ديري له une cure تاع 3 شهور، 6 شهور وتحبسي هكا في العام، ملاحة une cure تاع 6 mois هكا فيتامينات يشربهم l'enfant. قال لك les enfants هادوكا كي يكبروا يكونوا غير معرضين لمرض السرطان، عافانا الله عافاكم منه. Après هذاك le chercheur اللي دار هاد l'étude وكلش راح هنا في فرنسا باش يحاول يفهمهم انه يقلبوا هاد الفيتامينات يعني remboursables، يعني ترومبورسيها la sécurité sociale الدراري صغار pour éviter plus tard انهم يكونوا معرضين لمرض السرطان. ربي يشفي كل واحد مريض به، وربي يعافينا ويعافي أمة محمد منه. قالوا لهم non، قالوا لهذاك ال chercheur، قالوا له non، ما نقلبوهش remboursable parce que حنا on s'en fout. قال لهم كيفاش tu t'en fous؟ قالوا parce que حنا حابين نبيعو دواء، يعني حنا نقلبوا لهم هذا remboursable، OK، تسمى ما يمرضوش، تسمى حنا ما نبيعوش الدواء، تسمى حنا يعني حابين يتاجروا بالبشر، يعني ما خموش في صحة هذاك البني ادم ولا هذاك الطفل كي يمرض بالسرطان ولا كي يكبر يمرض بالسرطان. خمو غير في ال côté business، في ال côté انهم يبيعوا الادويه، انهم يديروا لهم la chimio، انهم فهمتوني ولا لا؟ Du coup voilà، حاولوا انكم تعطيو لولادكم، حتى ولا ما عندكش دراهم نحي من اللحم والدم وشري لولادك des cures تاع فيتامين. انا واحدة من الناس كبرت بيهم، ما لكن ماما ما كانتش تعطيهم لي من هذا الجانب اللي انا هدرت لكم عليه. ماما كانت تعطيهم لي parce que كنت من les enfants اللي ضعاف، ويعني بالنسبة لاختي كانت سمينه بزاف، انا كنت ضعيفه، ما كنتش نحب ناكل، وطبيبه تاعي كانت تقول ماما شري لها الفيتيل واعطي لها الفيتيل. انا كبرت به وبنتي راها قاعدة تكبر به ما شاء الله. Du coup voilà، نحيو اللحم والدم وشريو لولادكم les vitamines، c'est important voilà. نجيو نخليكم la photo تاع لوكسيول، هدرت عليه وزيد نعاود نهضر عليه. هذه كملتها تاع باطا تاع un mois à croquer، chute de cheveux voilà. قلت لكم انا j'alterne entre la chute de cheveux، pousse et croissance et fortification et spécial volume. Donc j'alterne, genre je prends un mois chute de cheveux، 3 mois pousse et croissance et fortification et un mois spécial volume. Après j'arrête, voilà، 5 شهور j'arrête un mois، نريح le corps تاعي من هذاك الادويه ونزيد encore je reprends voilà. C'est très important ديروا هاد التوازن لشعركم، parce que لو كان تبقاي تشربي غير chute de cheveux chute de cheveux، ماهيش راح يبقى يخدم فيك. وتاني الدواء كي تبقاي تشربي اكثر من 6 شهور يولي ما يحكمش فيك. اما انا 5 شهور ونحبس شهر ومن بعد je reprends. هذه لازم تحطوها في بالكم. نجيو لهاد الصابون تاع Palmolive البنات، ما فيه حتى ريحه، شريتو من اكسيون تاع اليدين، ما فيه حتى ريحه، il mousse pas bien، ما يجرش اليدين مليح، وما فيه، قالك باللوز، ما في حتى ريحه في اليدين، يعني on dirait voilà. نجيو لهاد la crème Cicalfate البنات، هادي من la marque Avène، نخليكم la photo تاعها. Les enfants اللي يعانيو من هذوك يتهراو et tout، ولا كي تروحوا ديروا لازير، انا عطاوها لي كي نروح ندير لازير نحي الوشم نديرها، ولا اللي يكونوا محروقين يديروها. صراحة elle est bien، voilà quoi، هي coûte pas cher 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 cher، زعما قلت لكم زعما le prix تاعها معقول، وتقدروا ديروها حتى في les zones intimes. هذه تقدروا ديروها في les zones intimes، في المنطقة الحساسه، اذا عندكم des cicatrices جدد، voilà. نجيو لهاد العطر، كملتو، Iris et Patchouli، la maison Parfums Paris. هذا كانوا حطوه في اكسيون، كنت هضرت لكم عليه في الانستغرام. D'ailleurs نخليكم الصورة تاع الانستغرام تاعي لهنا، ونخلي لكم اسم سناب شات تاعي اللي ماهيش ماجوتيتني، تجي تاجوتيني فيه. oh là là، جي تاجوتيني فيه parce que نصور بزاف في السناب وفي الانستغرام. كنت هضرت لكم عليه نهار اللي شريته بعد هاد le parfum، قلت لكم روحوا شريو منه. Franchement، rapport qualité prix، rapport qualité prix، je répète، top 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 top. وما بقاش دركا منه، كان لقيتوه هذا اشريو منه، il sent bon ورخيص، والريحه تاعو تشد، ريحه مليحة تشد ورخيص و il sent bon، يعني رخيص رخيص vraiment، نسيت ولكن رخيص رخيص. نجيو لهذا العطر تاني qui coûte cher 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 cher. هذا رخيص رخيص وهذا غالي، باه تعرفوني انا كيما نقدر نلبس حاجة تاع 1 اورو، كيما نقدر نلبس حاجة تاع 1000 اورو، يعني ما عنديش مشكل هكا، je m'en fous. حاجة تعجبني نديرها، حاجة تعجبني غالية ولا رخيصة نشريها ولا نلبسها ولا ناكلها، ولا ما عنديش هذاك التكبر تاع لا لازم تكون غاليه. Non non non، je suis pas comme ça، voilà. هاد le parfum cheveux de Hermès، هذا Chanel numéro 5، يحوسوا على عطر للشعر، صراحة يهبل يهبل يهبل، ما يزيدش الشعر، parce que العطورات هذيك تاع الواحد كي نديروها في شعرنا تنبتلنا الشيب. هذا non، راه spécial للشعر، بالعكس مقوي وفيه حوايج بزاف مغذي للشعر، تغذي الشعر. هذا من Chanel، il sent super bon، il sent divinement bon، j'adore j'adore j'adore، voilà. كيما نقدروا نحصلوا حوايج رخاص ملاح، كيما نقدروا نحصلوا حوايج غاليين ومشي ملاح. نجيو لهذا le démaquillant 3 en 1 nettoyant، il nettoie، il apaise، il embellit. Il embellit، il embellit rien du tout، je vous le dis، تاع la marque Dior، la collection Hydra Lift. J'aime pas du tout، j'aime pas du tout du tout du tout. C'est un flop، mais flop flop flop. Il coûte cher hein، il coûte super cher، غالي هذا Dior، ولكن ما عجبنيش. كملته parce que غالي، ما نحبش التبذير انا، voilà. يحرق في العينين، يدير les boutons، يزيت البشره، c'est horrible horrible horrible، j'aime pas du tout، voilà، ما تشريوهوش. نجيو لهاد le sérum pousse تاع Luxéon، نخليكم la photo تاعو لهنا البنات. هذا اذا عندكم les moyens اشريوه، parce que il coûte un peu cher، ظهرت لي 50 اورو ولا 60 اورو. هذا ديروه غير في les racines تاعكم deux fois par jour، mais انا ما نكذبش عليكم، ما كنتش نديرو deux fois par jour، كنت نديرو نهار اه ونهار لا. صراحة يطول الشعر بطريقة خطيره، وما تروحيش تطولي شعرك بلا ما تكوني عالجتيه. اذا شعرك يتساقط عالجي التساقط، اذا شعرك خفيف عالجي، خليه يخطى ومن بعد طوليه. ما تروحيش طولي شعرك وهو في حاله، راح تخسري دراهمك، راح تضيعي وقتك. عالجيه ومن بعد طوليه. هذا اللي شعرها مليح وحابة تطولوا، هذا السيروم شريوه، ما تخافوش، من la marque Luxéon، top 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 top. نجيو لهاد le gel douche تاع la marque Disney، shower gel، يتباع في الحانوت تاع ديزني وتاني عند اكسيون. انا كنت شريته من عند اكسيون، ما نكذبش عليكم، il est bien mais. Normal quoi. Mais الاطفال اللي عندهم الاكزيما، الاطفال اللي البشرة تاعهم جدا جافه، ما تغسلولهمش بيه. انا بنتي البشرة تاعها جدا جافة ومع الاكزيما لهبها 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 هذا. Du coup voilà. ولكن اللي الاطفال البشرة تاعهم normale عادي جدا، parce que شريت واحد لبنتي، واحد لبنت اختي. بنت اختي تغسل به ما دار لها والو، بنتي non. علاه؟ Parce que بنتي عندها البشرة جدا جافة و ليكزيما. نجيو لهاد الصابون تاع اليدين، نخليكم la photo تاعو لهنايا، Baby Shark. البنات، انا بنتي تبدل الصابون بزاف، ولكن كي توشي هذا غير دير له هكا يبدا يغني نسمعها. Du coup voilà، يكون ترص عليه زوج مرات نفيق بها. مليح باه ما يبدلوش الصابون. نجيو للمسك intime، مسك طهارة من la marque تاع النبيل. C'est un flop mais flop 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 flop. غالي مسك الطهارة تاع النبيل، c'est cher pour ce que c'est. Voilà، غالي بالنسبة لماركه النبيل وما يشدش المسك تاع الطهارة تاعهم، غالي ويبس في la bouteille. Par exemple في الشتا يبس، يولي يابس. Donc انا j'aime pas, enfin non. C'est cher pour ce que c'est. C'est pas que j'aime pas. Ils sont bons. Je peux pas dire le contraire. Ils sont bons, mais c'est cher pour ce que c'est. Il tient pas. Il tient pas sur la peau ni sur les parties intimes. Oui, بس quand même. Il est pas pratique في l'utilisation تاعو. نجيو لهذا، يعطيونا dentiste. صراحة اللي مرض باللثة تاعهم هذا، كل ما تروحوا لل dentiste تاعكم، خاصة هنا في فرنسا، قولوا يكتبوا لكم parce qu'il est remboursable. Top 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 البنات. هذا le bain bouche يهبل، نصوره لكم هنا، يهبل يهبل يهبل. نجيو لل Rexona الزرقاء، قلت لكم ال rose راني حليتها من الباطا تاعها، راني نستخدم فيها، راه في salle de bain. والزرقاء راني كملتها، هانتو كملتها، طلع هذاك الشيء top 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 top. ولكن انا je préfère الريحة تاع ال rose على الريحة تاع الزرقاء. ريحه تاع ال rose جاية فيها هكا رائحة تاع مسك خفيفه، تهبل تهبل تهبل. ديروا like البنات، يعيشكم عايشكم، ديروا like البنات. نجيو لهاد la marque Clarins، هاد le Chatouff coffret, c'est un gel nettoyant purifiant, j'aime pas du tout. Voilà, j'aime pas, il mousse pas. Non, j'aime pas, j'aime pas. Par contre, هاد la marque, هاد la crème عند la marque Clinique, 20, soin auto hydratant 27 heures, non 72 heures. هذا مرطب للوجه، يرطب يرطب يرطب، قالك هو 72 ساعة، ولكن يرطب وماشي هذاك اللي يرطب وتسحي البشرة تاعك تتلصق. Non، هذا يرطب وتنج تشربوا البشرة تاعك. Top top top. البشرة تاعهم دهنية جافه. هذا la marque Clinique، انا كنت صغار parce que كنت نشريهم هكا في coffret نجرب ومن بعد نشري les flacons الكبار. هذا تاع Clinique يهبل، انا لازم نشري منه. وتاني شوفوا، c'est vraiment rare وين نقول لكم روحوا شريو une crème تاع les yeux. انا c'est vraiment rare، ولكن هاد la crème بنات شريوها وما تخافوش. هادي تاع la marque Clinique، soin yeux anti-poches et anti-cernes. ما نقولكش ينحي les cernes، ولكن نقول لك ينحي les poches، يخفف هذاك الانتفاخ اللي تحت العينين وما يحرقكش في العينين تاعك، parce que انا j'ai les yeux hyper sensibles. هذا il brûle pas في العينين. كملتو، يهبل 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 يهبل. هذا مرطب تاع العينين يهبل. نجيو له هاد hydratant، ما عجبنيش، تاع la marque Clinique، ما عجبنيش، دوك صورو لكم، j'aime pas du tout. اللي ما دارتش like نتمنى انها دير like، لاول مرة تابعني نتمنى انها دير subscribe، abonner واشتراك، وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. نقول لكم نحبكم، love you all، وصحة بعد فطوركم، ونشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله. ان شاء الله كنت خفيفة ظريفة على قلوبكم، ان شاء الله فدتكم بهاد les produits. Love you all، نشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله، bye bye.